السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا متابعين الأحباء، خلينا نصلي على النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. طيب، خلينا نبدأ بالشرح. طبعا شرحنا اليوم يقول: اقتل 20 من الأعداء باستخدام بنادق هجومي في أرنغل في وضع كلاسيك. يعني تقتل 20 من اللاعب، سواء كان لاعب أو bot أو وضع كان مصنف أو غير مصنف. المهم تقتل على 20 لاعب باستخدام سلاح الهجومية. خلينا نشوف شنو أسلحة الهجومية. هسه نشوفكم، هسه راح أشوفكم أسلحة هجومية. هي هو عندنا هذول كل الأسلحة هجومية. ها فئة ال AR، يعني لما تقتل على 20 لاعب راح تحصل على 150 نقطة وراح يمشي وياك ال RP. وصلنا إلى نهاية الفيديو، لا تنسى ال like واشتراك بالقناة ليصلك كل ما لدينا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.